من العالم كله، بغض النظر على الجامعة الدولية وعلى اللي هما ديالنا والقارات، على العالم كله، منهم حتى اسرائيل صيفطوا لنا واحد البرقيه كيشكرونا وكيهنيونا. اذن هذا ما جاش هكاك، جا الفضل ديالكم، ديال الناس اللجنة المنظمة، رجال ونساء الخفاء اللي عطاو وصلنا ليه في الناحية ديال التنظيم. الظروف ديالنا مشاو بخير على خير، الاستقبال كان مزيان، الايواء كان مزيان، القاعة كانت مزيانه، الحمد لله كلشي كان بخير على خير. اللي زاد زين وعطى واحد الدفعة لهاد التظاهرة ديالنا، وهو الرعاية السامية ديال صاحب الجلاله نصر الله محمد السادس ديال زمان، الاستاذ يونس الحاج يونس اللي ديما معنا وديما كيحب الصامبو، كيحبنا وكيشجعنا في كل التظاهرات، كنرحبوا به. كذلك كنرحبوا بسي عصرة، كذلك كنرحبوا بالسي الزايدي رئيس أهل النفط، هذا النادي جميل وعطاه لنا باش نديرو فيه الحفل ديال نادي الأبطال، لأنه وطني وكيحب الوطن ديالو وكيحب الأبطال وإنسان رياضي. وكذلك كنرحبوا بال colonel major شكوش اللي خدمت أنايا sous ses ordres في la marine royale ملي كنت أستاذ في l'Académie royale militaire. كان ال colonel major شكوش هو ال commandant ديالي، هو اللي خدمت معاه 18 سنة في ال militaire. جا وشرفنا، كنرحبوا بك كولونيل. وكنرحبوا بالحضور الكريم. كذلك معنا السي عزة الكاتب العام ديال نقابة البترول اللي شرفنا وجا معنا، وكنرحبوا جميع الإخوان اللي حاضرين معنا. المنهاج اللي رسمه المنتخب الوطني الأول من خلال تحقيق نتائج باهرة، وكذلك المنتخبات التي جاءت من بعد، وما هذا إلا استمرار للتوهج والتألق المغربي في مختلف الرياضات. كنشكر كذلك المدربين اللي عطاونا هاد الأبطال وهاد العمالقة اللي شرفوا الراية الوطنية، وكنشكر السي دليل السقلي على التفاني ديالو كما جاء في الكلمة ديال مجموعة من الإخوان، وما يحتاج أننا نبقاو نذكروا بها مرة مرة، لأن هو إنسان عطى شيء كثير لهذه الرياضة والرياضات أخرى، وساهم كثير في تألق العديد من الرياضات، ويواصل المشوار رغم عامل السن، رغم مجموعة من الأشياء. وأنا كنرفض رفضا قاطعا، لأنه فيما كيطلع كيقول لك قربت نقطة النهاية بالنسبة لهذا، أنا أرفضها رفضا باتا، لأن باقي فيه ما يعطي، وباقي كيشرف الرياضة الوطنية وكيشرف الصنبو، وباقي عنده بزاف ما يعطي سي دليل. نتمنى أنه يحيد هذه الفكرة ديال قربت ساعة الرحيل عن الرياضة، نتمنى أن نبقاش نسمعوها. وما نساوش رفيق الدرب ديال السي دليل، السي أبروز، اللي عطى شيء الكثير لهذه الرياضة. الإنسان الذي يعمل في الظل، أنا عرفته دابا أكثر من 30 سنة. استمع إلى أغاني أم كلثوم وعبد الوهاب وتشايكوفسكي وبيتهوفن، لأن هذه الرياضة ما فيها واحد ذهنية مزيانة، فيها قوة، ما فيهاش داك العنف اللي واخد. أنا دائما كنقول سي دليل، لولا كما قال سي الشرايبي كنحترمو دائما، لولا التضحية ديال الشريف ديال سي دليل، وطبعا l'entourage ديالو مع سي أبيروز ومع الأبطال اللي كاينين. وحقيقة أن رياضة الصامبو هي من الرياضات الجميلة التي أحث الشباب على مزاولتها لأنها مهمة جدا. كما أنني أشكر أستاذي الدليل الصقلي على كل ما يبذله من مجهودات جبارة من اجل هذه الرياضة. اتمنى له كل التوفيق واشكره على هذا التكريم. C'est bon. لكم النية الموجة، لكن ممكن هذا الموجة.